بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء طيبن ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمصدقين والمصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظين والذاكرين الله كثيرا وذاكرين عد لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وترا زوجناكها لكي لا يكون للمؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وترا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبلك وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشون ولا يخشون أحد إلا الله وحده إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم الملائكة ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقون سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا وبشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر الذين المؤمنين أن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطيع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات أمك وبنات عماتك وبنات خالاتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمن قد علمنا ما فرضنا عليهم بأزواج ما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عدلت فلا جناح عليك فذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت أي يمينك وكان الله على كل شيء حكيما. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلا طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا أتيتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلك كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي منكم إذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلك أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجا من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوا إن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك فيهم ثم لا يحاولون فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله بالذين خلوا من قبلكم من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيدا خالدين
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا وأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صلوا صباح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في العاقبة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يرد فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينهم عالم الغيب لا يعزب منه عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا من الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم الذين سووا في آياتنا مواجدين أولئك لهم عذاب من رجز عليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إلى مدركتم كل ممزق إنكم في خلق جديد أفطر على الله كذبا أم به جنة بالذين لا يؤمنون بالآخرة بالعذاب والضلال المهين أفلم يروا إلى ما بين أيديهم ما خلفهم من السماء والأرض نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كذب من السماء أو إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوفي به معه والطير وألنا له الحديد ونعم الصابغات وأقدر في السرد وأعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان وها شهر ورواحها شهر وأسل له عين الكتر ومن الجن من يأمر بين يديه بإذن ربي ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السير يأمر له ما يشاء من محارب وتماثيل وجفان كالجباب قدور الراسيات يعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موت إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لقد كان لسبأ من مساكن آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور وعادة فارسلنا عليهم سيل العرم وبدلنا بجنة ذوات أكل خمر وأصل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا هل نجازي إلا الكفور وجعلنا بين القرى التي باركنا فيها قرى زاهدة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين قالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومسكناهم كل ممسك إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه واتبعوا إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنال من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ وإذ الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ما لهم فيها من شرك وما ألقى لهم منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له على حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق ومن هو العلي الكبير قل من يرزق من السماوات يقول الله وإنا أو إياكم لعلى هدى وهو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تأمرون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله الذي الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا البعد إن كنتم صادقين قل كفى كلكم ميعاد يوم لا يستأخر عنه ساعة ولا يستقدمون قال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى الظالمون موقوفون عند ربهم يرجون بينهم بعضهم إلى بعض القول يقول الذين يستضيفون للذين استكبروا ولو أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضيفوا أن نحن صدقناكم الهدى بعد جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضيفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافر وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم الذي تقربكم عندنا ظلفى إلا من آمن ومن صالح فأولئك لهم جزاء ضعف ما عملوا وهم بالغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده يقدر له ما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم كانوا يعبدون الجن أكثرهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضهم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا قوذوقوا عذاب النار الذي كنتم بها تكذبون وإذا أنزلنا ما آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤهم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وكان الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مما آتينا من كتب يدرسونها أو ما أرسلناك إليهم قبلكم من نذير وما كذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم قد كذبوا رسلي فكيف كان نكير قل إنما أعدكم بواحد أن تقوموا لله وثنا وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتم من أجر هو لكم إن أجري إلا على الله وعلى كل شيء قل إن ربي يكذب بالحق وعلام الغيوب قل جاء الحق وما يبدل الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي إن اهتديت بما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب ولو ترى إذ فزعوا فلو فوتوا أخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا من قبل ويكذبون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات الذي جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد بالحق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمته فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل له من بعد وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم قل هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا بالصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا إن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أرسل الرياح وتثير سحابا سقناه إلى بلد ميت فأحيينا بالأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد عزة فلله العزة جميعا إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين هم يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هم يبور والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تعملون من أنثى ولا تزادوا إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يسير البحران هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح نجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حجة تلبسونها وترى الفلك فيه وآخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النار ويولج النار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه وما يملكون من قطمير إن تدعوا لا يسمعوا دعاءكم لا سمعوا ولو سمعوا ما استجابوا لكم يوم القيامة يكفرون بشركهم وينبئكم مثل حبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى أمنة مثقلة إلى حملها ولا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة من زكى فإنما يزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الذل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بسمع بمسمع ومن في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات بالزبر والكتاب المبين
ثم أخذت الذين كفروا وكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء وأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال عدة بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود من الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء وإن الله عزيز حكيم الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور يوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب والحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولبأسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقام من فضل الله يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب الذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يستريخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل ولم نؤمركم ما يتذكر فيه وعبد من تذكر وما جاءكم النذير وذوقوا ما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات إنه عليم بذات الصدور والذي جعل لكم خلائق في الأرض ومن كفر فعليه كفر ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين إلا خسارا قل أريتم شركاءكم الذين تدعون من دوني ولا أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ما آتيناهم كتابا فذوقوا فهم على بجند منهم بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرور إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولوا لئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعد إنه كان عليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم إن جاءهم نذير لا يكونن أهدى من أهل الأمم ولما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبار من الأرض ومكر سيئا ولا يأكل المكر سيء إلا بأهله فلينظروا إلى سنة الأول ولم يجد سنة الله تبديلا ولم يجد سنة الله تأويلا ولم يسيروا بالأرض فانظروا كيف كان على الذين من قبلهم كانوا أشد من قوة وكان الله يعجزه من شيء في السماوات والأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى وإذا جاء أجلهم منه إن الله كان بعباده بصيرا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل هذه الرحمة تنذر قوم ما أنذر آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي القانب مبحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم هم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما أنذر من تبادر بشر الرحمن بالغيب ويشهد مغفرة وأجر كريم إنا نحمد الموتى أمرت ما قدموا وآثارهم وكل شيء نصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية جاء المرسلون أرسلنا المرسلين وكذبوا ما فزنا بسالة وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء بلا يكذبون قالوا ربنا يعلم منا إليكم المرسلون ما علينا إلا البلاغ من قالوا إنا طهرنا بكم ليلا من أنتم نرجعكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن يذكركم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة قال يا قوم بالمرسلين تبعوا من لا يسلمهم أجرا وهم مهتدون